بسم الله الرحمن الرحيم. يا مبيد يا ودود يا مفتح الأبواب، يا جليل يا جميل يا مفتح الأبواب، يا مدبر يا شديد يا مفتح الأبواب، يا مصور يا مفيد يا مفتح الأبواب، يا جبار يا متكبر يا مفتح الأبواب، يا مجيب يا رقيب يا مفتح الأبواب، يا حسيب يا بديع يا مفتح الأبواب، يا نفاح يا مرتاح يا مفتح الأبواب، يا وكيل يا كفيل يا مفتح الأبواب، يا قاضي يا عادل يا مفتح الأبواب، يا فاصل يا واصل يا مفتح الأبواب، يا ديان يا مستعان يا مفتح الأبواب، رب ابن لي عندك بيتا في الجنة، رب ابن لي عندك بيتا في الجنة، لا إله إلا الله العليم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم، حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا، بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إنا نسألك
نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم إن الضحى ضحاؤك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك يا مبيد يا ودود يا مفتح الأبواب يا جليل يا جميل يا مفتح الأبواب يا مدبر يا شديد يا مفتح الأبواب يا مصور يا مفيد يا مفتح الأبواب يا جبار يا متكبر يا مفتح الأبواب يا مجيب يا رقيب يا مفتح الأبواب يا حسيب يا بديع يا مفتح الأبواب يا نفاح يا مرتاح يا مفتح الأبواب يا وكيل يا كفيل يا مفتح الأبواب يا قاضي يا عادل يا مفتح الأبواب يا فاصل يا واصل يا مفتح الأبواب يا ديان يا مستعان يا مفتح الأبواب رب ابن لي عندك بيتا في الجنة رب ابن لي عندك بيتا في الجنة لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه
وزنة عرشه ومداد كلماته. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم إن الضحى ضحاؤك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك.